لك هم جاهز؟ السلام. مين طلع ده؟ اقول لك هاي بيها تسريب. ساعة والساعة. بس على الصندم والهوز مخليه بالسيارة، عاشت ايده. اعطيها للولد بلا زحمة. الحمد لله. السلام ورحمة الله. يعني احنا كنا نقرا بالجغرافيا الجو العراق حار جاف صيفا، بارد ممطر شتاء، بس مو حار جاف ترابا. المفروض يخلونه حار جاف تراب، بارد ممطر شتاء. عزيزي أبو ديانة، لا تتذمر، أنت في العراق العظيم.